عمرك وقفت كده وسألت نفسك ليه في ناس كل خطوة بياخدوها بتوصلهم لأهدافهم وأحلامهم، وناس تانية مهما تشتغل وتتعب ما بتوصلش لأي هدف؟ الفرق مش في الحظ ولا الفلوس ولا حتى الظروف، لكن الفرق في العقلية. النهاردة هنتكلم عن عقلية المستثمر وإزاي بتفكر، وليه طريقته في التفكير بتخليه يوصل لأهداف كبيرة وأهداف محدش وصل لها قبل كده، إنه يبقى أغنى رجل في العالم وعنده المليارات. وهقول لك كمان يعني إيه عقلية مستثمر، وأحب أقول لك في خطأ أنت عارفه عن عقلية المستثمر، وهو إن عقلية المستثمر هي عقلية الفلوس، والجملة دي خطأ تماما. يلا بينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير حبايبي واخواتي، كل سنة وانتم طيبين. قبل اي كلام لايك سبسكرايب تعليق حلو زيك، ويلا بينا نخش على الفيديو النهارده. نيجي بقى على الجزء الاول من فيديو النهارده، وهو يعني ايه عقلية المستثمر. عقلية المستثمر عقلية مختلفة عن الناس كلها، واحب اقول لك ان المستثمر ده عقليته ما اتولدش ولقى عقليته كده، لا ده طورها من خلال قراية الكتب والصحيان بدري والشغل وتعب، وبعد مجهود كبير جدا بذله عشان يوصل لعقلية المستثمر. عقلية المستثمر لما بتخسر بتقول ده درس اتعلمه عشان ما اقعش فيه تاني، لكن عقلية الشخص العادي لما بيغلط يقول ابا انا غلط ويفضل واقع في الارض وما بيتحركش مكانه. لكن عقلية المستثمر مهما يخسر يقول انا بتعلم من الغلط الاولاني، والغلط التاني يعلمني عشان التالت، والتالت يعلمني عشان الرابع. والمستثمر بيشوف كل جنيه بيصرفه اكنه بذرة ويحطها في الارض وتطلع له شجرة ياخد منها اللي هو عايزه، رغم انه حط بذرة. مهما يخسر، مهما يحصل له عقبات، مهما يقف قدامه ناس ويتريقوا عليه ويحاولوا يحبطوه، هو حاطط هدف قدامه انه هيوصل له، عكس كلام الناس كلها. يعني لما بيدفع جنيه في كورس او بيدفع جنيه في مشروع بيقول المشروع ده هيجيب لي فلوس، ما بيقولش انا هضيع او ممكن اخسر او لا، هو بيبدا في الحاجه ايا كان اللي هيحصل له. وكمان بيقول لو العائد ما جاش النهارده هيجي لي في المستقبل. يعني لما بيفتح مشروع وما فيش عائد مادي جاله بيقول عادي لو ما جاش النهارده هيجي بكره، ولو ما جاش بكره هيجي بعده. لكن مش اول ما يحط فلوسه في حاجه يفضل منتظرها وقاعد حاطط ايده على خده ويسيب الحاجات التانيه يركنها على جنب ويقول ابا انا ممكن اخسر، ابا السهم عالي، ابا السهم واطي. ما بيشغلهوش الكلام ده كله، وعقليته دايما بتفكر في المدى البعيد مش المدى القريب. بيقول انا لو تعبت النهارده هرتاح بكره، مش ارتاح النهارده واتعب بكره، لا عامل حسابه على كل خطوه قدام. بقى الجزء الثاني من فيديو النهارده، وهو الفرق بين عقليه المستثمر وعقليه الشخص العادي. يلا بينا نيجي بقى على اول فرق بيحصل ما بينهم، وهو وقت خساره الفلوس. المستثمر بيقول عادي الخساره دي درس يعلمني، اما الشخص العادي اول ما يخسر يجي له حاله اكتئاب ويجي له تعب نفسي ويفضل قاعد حاطط ايده على خده ابا انا خسرت، ويفضل يعيط ويندب في الناس ويقول ده السبب وده السبب. الشخص العادي لما بيخسر فلوسه بيفضل قاعد يقول انا خسرت ليه؟ اكيد الظروف هي اللي ضدي، اكيد الناس كلها ضدي. لكن الشخص المستثمر لما بيخسر بيقول انا ادور على الاسباب وادور على الحلول، اشوف السبب عشان ما اقعش تاني، وكمان اشوف حلولها عشان اطلع من الازمه اللي انا فيها. نيجي بقى على تاني نوع من المقارنه، وهو لما يجي له الفرصه. الشخص المستثمر لما بتجي له الفرصه بيقول الله ابدا اغامر اخاطر ادخل بفلوسي عشان اقدر الحق الفرصه. لكن الشخص العادي لما بتجي له الفرصه يقول استنى اخطط 33 سنه وانفذ، ولا اقول لك ما نفذ، لا خليني اخطط، ويفضل شهر واثنين وثلاثه وسنه واثنين وثلاثه يخطط وما بيوصلش لاي حاجه. لكن الشخص المستثمر لما بيبدا يخطط بجد، بيبدا يوصل للي هو عايزه بجد. اول ما بتجيله الفرصه بيدخل على طول بيخاطر، ايوه مش مخاطره هبل، لا ده بتبقى مخاطره مدروسه، لكن ما بياخدش وقت كبير في التخطيط لان التنفيذ اساس اي شيء. نيجي بقى على ثالث نوع من المقارنه، وهو لما الناس تضحك على فكرته. الشخص العادي لما الناس تضحك عليه او تتريق عليه يجري يستخبى في الكورنر بتاع الاوضه، ركن الاوضه، ويقعد يعيط ويقول الناس هم الصح انا الغلط، الناس كلامهم صح، انا امشي ورا كلام الناس. لكن الشخص المستثمر، الشخص اللي عقليته عقليه مستثمر، لما الناس تتريق عليه ياخد جنب لوحده زي الشخص العادي. لكن لما بياخد جنب لوحده بيبدا يخطط ويدرس مشروعه اكتر واكتر، ويبدا يطلع بنتيجه مشروعه. ولما يعمل المشروع او يعمل الفكره بتاعته الناس كلها تتلم حواليه وتسقف له. لكن الشخص العادي بيفضل قاعد في الجنب بيعيط ويقول الناس كلامها صح. المستثمر مش بيفكر بالعاطفه، لكن بيفكر بالمنطق والارقام والنتائج. بيخطط مش بيتمنى، بيتعلم مش بيشتكي، وبيفهم وعنده ادراك ان الخساره دي جزء من الطريق او بدايه الطريق، مش نهايه الطريق ولا حاجه. بقى الجزء الثالث، وهو ازاي تبني عقليه مستثمر. اول خطوه وهي شوف اي حاجه حواليك على انها فرصه لازم تبدا فيها. انا لما جالي فرصه ابدا قناه يوتيوب ما بداتش بمعدات كبيره، ما كانش عندي مكان اصور فيه اصلا، ده انا كنت في مكان قد كده متر في متر بصور فيه، ما كانش عندي مايك، ما كانش عندي تليفون كويس اصور بيه، ما كانش عندي رينج لايت، ما كانش عندي ستاند. عقليه المستثمر اللي بجد لما بتجيله الفرصه بيشوف اي حاجه حواليه انها فرصه اصلا، ولما بتجيله مش بيستناها تجيله، ده هو بيروح لها. طب لو الفرصه جات له بياخدها على طول لنفسه وبيبدا يشتغل. مش لازم الفرصه تكون
فلوس، لا، ممكن تكون مهارات، ممكن تكون كتاب، ممكن يكون حاجه هتطورك، ممكن يكون مشروع لازم تبدا فيه، ممكن يكون كتاب عايز انت تقراه. نيجي بقى الخطوه الثانيه وهي اقبل الخساره. الخساره عمرها ما كانت نهايه الطريق، ده هي بدايه الطريق. طب لو كانت نهايه الطريق عادي، شوف الخساره انها في نظرك حاجه بسيطه، درس لازم تقع فيه عشان تتعلم، عشان تقدر توصل لحلم. في النهايه احب اقول لك المستثمر مش اللي عنده فلوس، لكن المستثمر الصح هو اللي عقليته بتصنع الفلوس. الفرق بينك وبين اي شخص ناجح مش الذكاء او العقليه، لكن الفرق الحقيقي ازاي انت بتفكر وازاي الشخص الناجح بيفكر. ابدأ النهارده غير نظرتك للحياة، وافتكر ان اي وقت او اي مجهود او اي كتاب بتقراه وبتستثمره في نفسك دلوقتي هيعيد عليك بالخير ان شاء الله. وكده يبقى فيديو النهارده خلص. ما تنساش تحجز معايا في الدولار لاينك على الرقم اللي نزل نقاش ده، وهتكون بسعر رمزي جدا اقل من نص دولار ب 25 جنيه، يعني بلاش حرفيا. برضه ما تنساش تطور من نفسك، هتطور من ذاتك وتستكشفها. سلام يا بطل.